اهلا بكم ايها الساده والسيدات، اهلا بكل المتابعين الكرام، اهلا بكل المشاهدين والمتابعين، مرحبا بكم مباشره من هنا من الملعب العربي الزولي بالعاصمه الاقتصاديه الدار البيضاء في مقابله القمه غايه في الروعه ستجمع بين فريقي الطاس الاتحاد البيضاوي الذي يستضيف اليوم فريق النادي الرياضي المكناسي لحساب الجوله 27 من البطوله الوطنيه هواة. دائما رضا الحناوي وراء الكرة، هل سيتكفل بتنفيذها؟ ينتظر الصافرة الحكم، ينتظر الصافرة، رضا يعود إلى الوراء، ينتظر الصافرة من أجل تنفيذ الكرة، والصافرة والكرة ستنفذ في دائرتنا أيها السادة والسيدات. قمومو هدف، جول لمصلحة فريق الاتحاد البيضاوي، جول لمصلحة الطاس، جول في شباك قموم، جول في شباك الكوديم. ألم أقل لكم بأن ضربة خطأ صعبة، خصوصا أن على مقربة من مربع العمليات. جود الخلوقون في الجهة اليسرى، دائما لا التغطية، لكن دائما مكناسية متواصلة. الكرة في وسط الملعب، تبادل الكرة وبالون، اللمسة، الصورة والخمسة والكرة والتصويب. أي لمسة، أي صورة، أي كرة، أي لقطة، أي تصويبة، أي كرة عانقت شباك الطاس. جول للكوديم، التعادل للنادي الرياضي المكناسي. سند قدام، لكن على أي قرار السلطات قضى الكرة والهدف لمصلحة فريق الاتحاد البيضاوي. ركنية عصيبة صعبة، ركنية لمصلحة الكوديم، تلعب في مربع العمليات. الكرة، أي سيناريو هذا، أي سيناريو في آخر الثواني، هدف في آخر الثواني لمصلحة الكوديم. والله العظيم اختلطت المشاعر وحتى التعليق صحفي يقول ليس هيتشكوكي. نهاية المقابلة بتعادل فريق النادي الرياضي المكناسي وفريق الاتحاد البيضاوي بنتيجة هدفين لمثلهما أيها السادة والسيدات، وبالتالي فريق النادي الرياضي المكناسي يرفع رصيد نقاطه إلى النقطة 55 دائما في وصفة البطولة الوطنية هواة. يا لها من سيناريو هيتشكوكي. تنتهي المقابلة على أمل اللقاء بكم في المقابلة القادمة. من هنا إلى تلك الحين نحييكم إلى اللقاء أيها السادة والسيدات.